من العيون الحارة أيضاً في سلطنة عمان عين وضاح بولاية بهلة، التي تستخدم للاستشفاء والعلاج من بعض الأمراض منذ أزمان بعيدة، بالإضافة إلى كون مياه هذه العين علاجاً طبيعياً لبعض الأمراض الجلدية. ترفد أيضاً مياهها وادي بهلة إلى جانب العيون المائية الأخرى كعين السوادي وعين عبود وعين القيلة، إضافة إلى عين خردل. بعد انسياب وجريان مياه هذه العيون في وادي بهلة، تتكون الجبيل المائية في مجرى الوادي مثل جبات المجرة، جبات الخيل.